مرحبا وشكرا لمتابعتكم ولمتابعتكن تك ميشن. حلقة اليوم كتير مهمة للرجال طبعا، بس كمان كتير مهمة للسيدات ولستات البيوت بالتحديد، لأنه اليوم رح نعرفكم على واحدة من أفضل المكانس الكهربائية الموجودة اليوم. مختلفة بتصميمها، مختلفة بأدائها وبالابتكارات اللي فيها، وكمان بطريقة ضبها وترتيب القطع تبعها مثل ما انكم شايفين، بأناقة بتتمناها كل ست بيت، أو يعني هيك قالت لي مرتي. LG كورد زيرو A9 كومبريسر كوردلس هاند ستيك. تابعونا. فإذا لست البيت العصرية اللي بتحب الأجهزة الذكية، وصدقوني هالمكنسة كتير ذكية، منعرفك اليوم على مكنسة LG كورد زيرو A9. النسخة اللي معنا هي فئة كومبريسر، والاسم مع انه بيوحي بشيء له علاقة بالموتور، هو بالحقيقة له علاقة بآلية خاصة كتير مميزة لضغط الأوساخ بالعلبة تبع المكنسة، لحتى نزيد قدرتها على الاستيعاب، نقلل عدد مرات تفضايتها، وبنفس الوقت نحافظ على قوة الشفط بكل الأوقات. نسخة كومبريسر كمان بتجي مع إضافات أكثر، وبتجي كمان مع بطارية إضافية ومع هالخزان التخزين الأنيقة جدا. قبل ما ندخل أكثر بالتفاصيل التقنية وتجارب الأداء، خلنا نشوف شو بيجي بالعلبة. يعني لما الانبوكسينج بيكون من LG بيكون دائما بده سيت اب خاص. نبدأ بالبوكس الأولى، فيها الجزء الأساسي من المكنسة، المسكة السليمة بهالشكل، البطاريات، عنا بطاريتين لأنه في عنا الكمبريسر باكج. هاي هلا بتروح وبيطلعوا البوكسز لوحدهم. حبيت الديزاين، صار فيني هلا ارجع لكم. هاي المكنسة الأساسية، بطاريتين مثل ما قلنا لأنه في عنا الكمبريسر باكج. هون في عنا الاتاشمنتس، هاي الباور فاكيوم الأساسية، ديزاين كتير حلو رح نحكي عنه بعد شوي. هون القماشية كمان رح خبركن عنها بعد شوي، وكمان نفس الديزاين اللي كتير حلو. ضل في عنا هون تلسكوب ارم، الذراع التلسكوبية يعني. وهيك اول بوكس خلص. فينا نبدأ بالبوكس الثاني. كمان في عنا مجموعة attachments، الفلتر والكوب. هي الصندوق تبع الاكسترا نازلز، يعني القطع الطرفية الإضافية. هي مثلا لو بتعرفوا للتنظيف السريع، فرشاية للتنظيف الداخلي، قطعة الفرش، كمان قطعة الفرش. وهي مع هي هن قطعة مسح الأراضي. وهيك الصندوق تبع الاكسترا نازلز بيكون خالص. خلينا نشوف هذه القطع اللي عنا بشكل كتير سريع. هاي المكونات الأساسية. هلأ رح ننتقل لحتى نفتح الصندوق الأخير اللي فيه القاعدة وكيف بنثبت هدول القطع على القاعدة. هاي الصندوق الأكبر واللي هو بيحتوي على القاعدة وطريقة التثبيت. رح خلي هاي شوي. عن أكيد رح تحتاجوا مساعدة حدا بالأنبوكسينج. خلوني أحطها على الأرض ونبدأ نثبت القطع تبعتها. يلا.
فإذا مثل ما ملاحظين التصميم مميز جدا، مع قاعدة خاصة بتشتغل كشاحن وبتشتغل كمان كخزانة لضب الإضافات، وأداة تنظيف آلية أيضا من دون ما نتعذب نحن بتفريغ علبة الأوساخ. والحقيقة التصميم مميز بكل تفاصيله، يعني مو بس بالخزانة، كمان بالتفاصيل الأخرى. القاعدة نفسها أنيقة جدا، ورح تحبها ستات البيوت وتكون جزء من ديكور البيت. بتفتح من الأعلى لنحط البطارية الاحتياط، ومن الجانبين لتخزين الإضافات. المكنسة ذات نفسها بتتخزن بمنتهى السهولة وبتنشحن بنفس الوقت. وكمان القاعدة بتنظف علبة الغبرة تلقائياً، وبتاخد الغبرة والأوساخ على كيس قابل للتبديل هون، وهالشي كتير مريح. من الأعلى في عنا شاشة LCD بتعطينا مؤشرات وضع المكنسة، وكمان في زر لمس للتنظيف التلقائي لعلبة الغبار ولتغيير وضع الأوتو. وقت القاعدة بتنظف المكنسة تلقائياً، الغبار والأوساخ بيروحوا على هالكيس القابل للتبديل. ولزيادة بالضمان والأمان عنا فلترين تحت الكيس هون وهون. منيجي على المكنسة ذات نفسها، كمان هون في عنا لمسات تصميمية كتير أنيقة. القطعة الرئيسية فيها مكان البطارية وكتير سهلة نغيرها مثل ما شايفين. عنا هون علبة الغبار اللي فيها آلية الكمبريسور اللي بتنظف المنافذ وبتزيد قوة الشفط وبتزيد قدرة العلبة على الاستيعاب. التحكم كله من الأزرار اللي على القبضة، بمكان ملائم جدا لنكبسهم بالإبهام بمنتهى السهولة أثناء التشغيل. الإضافات كتيرة ومتخصصة، وكل وحدة منها عندها شغل لحالها. هالشي بيعني إنه كل وحدة رح تعمل أداء ممتاز بالشي اللي هي متخصصة فيه، بس كمان بيعني إنه رح نبدل إضافات كتير أثناء التنظيف، وهالشي ممكن ما ترتاح له ست البيت بكل الأوقات. خلوني أعرفكم على القطع اللي بتجي مع هالمكنسة بالتفصيل، واستخدامات كل وحدة منها وطريقة تنظيفها. وبنبدأ طبعا مع هاي القطعة. هاي القطعة اسمها باور درايف. هاي القطعة الرئيسية المتخصصة بالسجاد والموكيت. مثل ما كنتم شايفين كتير سهل إنه نحركها، تركيبها كمان كتير سهل، وبضغطة واحدة منفكها. وفيكم تلاحظوا إنه في إلها هون قطعتين نحاس، هدول كونكترز، هدول بيوصلوها لأنه فيها موتور جوا بيبرم أثناء العمل لحتى يعطينا قدرة تنظيف أعلى. هلأ بعد شوي فرجيكم الموتور لما فك لكم إياها للتنظيف من الداخل. مثل ما كنتم شايفين هي مؤلفة من فرشاية بتدور لحتى تنظف بالشكل الأمثل. وفي عندها طبعا هدول الدولابين الصغار هون وهون، وقطعة موكيت هون لتنظيف أكبر لحتى تمنع الغبرة أنها تتسرب. هاي القطعة بالغالب ما تحتاجوا تنظفوها، هي بتنظف حالها لحالها، لكن في حال على جواتها شيء فينا ببساطة ننظفها عن طريق إنه نبرم هاي القطعة الحمراء الصغيرة. ممكن باستخدام عملة معدنية أو أي شيء. أنا رح استخدم هذا المفتاح بمنتهى السهولة، وبطلع الفرشات. فيني ننظفها ورجعها بسهولة أكبر. قبل ما رجعها رح فرجيكم الموتور. مثل ما قلت لكم هي في جواتها موتور، هذا هو الموتور تبعها، هو بيدور أثناء التنظيف رح تعطينا تنظيف أفضل. لحتى نرجع نركبها مندخل الفرشاية مرة تانية على الأخير، مندور هاي القطعة، وكمان مرة القطعة الحمراء الصغيرة منقفل عن طريق إنه ندورها دورة كتير صغيرة، وهيك بتصير جاهزة للشغل مرة تانية. القطعة الثانية اللي رح أعرفكم عليها هي متخصصة للأراضي الصلبة. بدل الفرشاية في عنا رولر ماشية، أو بالأحرى خليني نسميها مخمل. كتير حلو ملمسها. هلأ أنا عم ألمسها قبل ما نستخدم المكنسة المرة الأولى، لأنه بعدين رح تتغبر وتصير معنا نظيفة. بس هي القطعة كتير سهلة الاستخدام على الأراضي الصلبة، متخصصة بهذا الموضوع. كمان مرة سهل كتير نحركها، المفاصل تبعتها كتير كويسة. هي ممكن نحتاج ننظفها أكثر من القطعة الأولى، وبالتالي تنظيفها عملية كتير سهلة. في عنا هون زر مكتوب عليه بوش، شايفينه؟ بنضغطه ومنطلع الفرشاية. كمان مرة رح نرجعها ببساطة، نرجعها لمكانها وبتركب بمنتهى السهولة. القطعة الثالثة اللي رح أعرفكم عليها هي القطعة المتخصصة بتنظيف الأثاث، خصوصاً من شان وبر الحيوانات الأليفة إذا كان عندكم حيوان أليف بالبيت. الفرشاة الداخلية مثل ما كنتم شايفين مصممة بطريقة خاصة لحتى تاخد الوبر عن الأثاث من دون ما تعمل أي أذى على الأثاث ذات نفسه. كمان مرة تنظيفها كتير سهل، بوش ومنطلع الفرشاية. هاي الفرشاية فينا ننظف بمنتهى السهولة، وبعدين نرجعها بلمسة كتير بسيطة.
بتركب بهالشكل وبتصير جاهزة للاستخدام مرة تانية. عندنا كمان هدول القطعتين مثل ما بتعرفوا مخصصين لتنظيف الزوايا، يعني الأوساخ الصلبة الأكبر حجما، كتير كمان سهل استخدامهم. عندنا هاي القطعة مع فرشاة للأوساخ الصلبة الكبيرة على الأرض أو من دون الفرشاة، ممكن ننظف فيها الأثاث، الملابس، حتى مرات حتى الحيوانات الأليفة ذات نفسها ممكن نستخدمها لإلها. أخيراً وليس آخراً في عنا هاي القطعة اللي هي كتير متقدمة. هاي القطعة هي عبارة عن ممسحة، فيكم تشوفوا بالأسفل في عندها مكان منثبت عليه المماسح بهذا الشكل. طبعاً مثل ما نكون شايفين عملية تثبيت كتير سهلة، لأنه في عنا فيلكرو هون بمنتهى البساطة، بس متأكد إنه بالنص ومنثبتها وانتهت المسألة. هون بنقدر نحط المي مثل ما نكون شايفين، وفي عنا زر خاص عنده وضعية ستوب، يعني ما بيعطي مي أو بيعطي مي قليلة أو بيعطي مي أكتر. قطعة كتير متقدمة وأكيد رح يحبوها ستات البيوت. طبعا بيضل عنا موضوع سيطرة المكنسة على الغبار، والصراحة بكل مراحل الاختبارات هون بالاستديو أثبتت فعالية عالية جدا، ما في عنا تسرب غبار أبدا بأي شكل من الأشكال. مو بس هيك، فعاليتها بالتنظيف ممتازة جدا، وهي مجموعة من الأمثلة بالإضافات المختلفة. مكنسة LG كورد زيرو A9 كومبريسور هي من فئة المكانس من دون كابلات، كوردلس. هذا الشيء بيعني انها بتشتغل على البطارية. هذا الشيء كمان ممكن يعمل مشاكل عادة إذا ما كانت البطارية مشحونة وقت بنحتاج المكنسة. لكن الحقيقة هذا الشيء ما رح يصير معكم بهالمكنسة هي بالتحديد، لسببين. الأول إنه عمر البطارية طويل، بناء على التجارب اللي عملناها هون بميشن ستوديوز استمرت البطارية الوحدة أكثر من 40 دقيقة على نمط لو باور مزيج مع هاي باور ببعض الأحيان. هالشي ممتاز جدا. والسبب الثاني انه LG عم تشمل معها بطارية اضافية بتنشحن لحالها بشكل مستقل، وعندها مكان خاص للشحن ضمن الخزان الأنيقة تبع المكنسة. هالشي بيعطينا دبل زمن التشغيل تماما. بيضل نخبركم انه المكنسة ذكية طبعا، ومتوافقة مع مجموعة الأجهزة الذكية وأجهزة انترنت الأشياء من LG، وبنتحكم فيها بشكل كامل من تطبيق LG Think الشهير. بالخلاصة جهاز منزلي رائع آخر من LG، ومكنسة عصرية وذكية أنا شخصيا حبيتها جدا، وهي بنفس الوقت سهلة الاستخدام لأبعد الحدود، وأكيد بننصح فيها، وأنا شخصيا راح أهديها لمرتي. إذا نقيتوا على أزواجكم رح تشتروا لكم إياها، ما تخبروهم إنه أنا اللي نصحتكم بهذا الشيء، بس إذا رحتوا لعند LG خبروهم إنه تكمشن بعتوكم. شكرا لمتابعتكم هالفيديو اللي إن شاء الله كان مفيد بالنسبة لكم. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتتابعوني على الانستغرام، وأنا بشوفكم بالفيديو القادم.